يعني خاصة هي الكبيرة عنده، يعني علاقته قوية بيهم، بس كأبو بيت لا. يدخل سيء. المطبخ؟ مو دا اقول لك كأبو بيت سيء جدا. سيء جدا. زين، انت شلون مسيطرة على موضوع المعجبات؟ والله هو طبعا اكيد هو موضوع متعب، بس ارتباطي بابو هيا وشخصيته يعني ناطيني ثقة بنفسي، حتى مرات من تهتز عندي هالحالة فلا، يعني الحمد لله وشكر حافظنا على هالعلاقة الحلوة اللي بيناتنا. صح يعني تمر مرات انه مثلا نوع من الفتور لها، بس احنا يعني ارتباطنا الحمد لله وشكر انه انتم قوي. طول الوقت مغذين الحب اللي بيناتكم. الحمد لله والشكر. طبعا هاي كان المفروض اسوي لقاء هو ما قاعد. هيا ما صار عندكم غرور انه بابا احمد راضي؟ ها؟ يعني شوية. إيه. انا اعتقد انت محتاجه للغرور لانه شكلك كلش حلو، مو لانه بابا احمد راضي. شلونك بالمدرسة هيا؟ انت بيا صف حبيبتي؟ أنا صف أول متوسط والحمد لله زينة. متفوقه. ماما اختصاصها انجليزي، رغم انه هي عندها كانت هواية المبارزة وصادت الفارس احمد راضي. عندك هوايات رياضية حبيبتي؟ لا. ما عندك رغبة بالموضوع ابدا. منو يتابعكم بالدراسة اكثر؟ ماما. ماما. زين، اسال اي لانا. لانا اريد اعرف ليش بابا احسن من ماما؟ ما يخليكم شنو؟ يعني بابا احسن من ماما لانه ما يخليكم تروحون المدرسة تغيبون. ما اخليهم. لا. انا مثلا اكو ايام مثلا باردة او مطر او شغلات، مثلا هم اسالها خلصوا امتحانات، اشوفهم ضغط، لانه حقيقة اول ما يجون من المدرسة لحد يمكن 8 بالليل هم بس دراسة، يعني افوت القاهم يدرسون، انام القاهم اخلص اقعد القاهم يدرسون، اطلع القاهم يدرسون. فنوبات اقول هذا ضغط، يعني الطفل هم يضوج من الدراسة، فخليه يعني خليهم يرتاحون، حتى الايام اللي تشوفين مثلا ما عندهم واجبات خليهم يرتاحون بالبيت، ينامون، يعني ياخذون كفاية من النوم، يلعبون اكثر كمبيوتر ما كمبيوتر، فهم يتونسون على هالحالة. مثلا من ما عندهم شيء رسمي يجوني بابا باكر ما عندنا شيء، يقول لنا ماما خذ غيبنا، واقول لهم باكر free. باكر free كلها غياب. زين، وهنا البنوته الصغيرونه تالا، وهي فعلا احنا نقول بالشعبي نقول تالة ورد، صحيح؟ تالا اي، او النخلة الصغيرة، النبقه. او النخلة الصغيرة اي. زين، هنا أنا اريد اسالها انه انت حبيبتي تعرفين انه بابا نجم كبير بالرياضة؟ تعرفين هذا الموضوع. زين، انت منو تحبين اكثر، ماما لو بابا؟ ماما. وقاعدة بحضن امها وبابا. انت تركتي الكل سالتي تالا. زين، ليش؟ تالا متعلقه كلش بابوها. اي، لانه وهي على الاب طول. اكثر واحد يشتري، ما يعترض على شيء. لا، وهي على طول تقول لي يعني انا احب بابا اكثر، فلو سأله شوية الباقيين افضل. زين. اثنينهم جواب دبلوماسي. اي. اي. بعدها. اي، صريحه جدا. تحدث عنك ام هيا، بس حتعرفين شنو قال عنك في اللقاء. من يطلع اللقاء شنو تتوقعين ممكن يقول عنك؟ والله أنا يعني الحمد لله دائما أبو هيا يمدحني. زين. يعني لا شنو تحاولي. اجمل صفاته لاحمد راضي؟ أبو هيا كريم جدا. كريم. يعني اصعب شيء بيه؟ اللي عصبي جدا، عصبي، يعني ما يحب اي تقصير بالبيت، بس هو نادر انه يكون عصبي، نادر. بس إحنا من يصير عصبي، البيت اتقي كله شر الحليم يعني. كله من البواب للشغاله، هاي كلهم انذار عندهم، حتى الخطار بعتوا لنا انذار اذا بابا صار عصبي.